أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. الله الله ما شاء الله. افتح عليك. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. ما شاء الله. سبحانك يا رب. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. الله الله. سبحانك يا رب. الله يفتح عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. إنا
نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا. الله الله. مين؟ إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. طيبين. اللهم زيدك. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. الله الله الله. سبحانك يا رب. الله الله. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك. أيوة ما شاء الله. سبحانك. ما شاء الله. الله. أحسنتم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى. أيوة ما شاء الله. الله الله. أحسنتم. زينتم. قال أصحاب
قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. أيوة. الله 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 يفتح عليك. الله الله. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. الله ما شاء الله ما شاء الله. تكبير. الله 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 يفتح عليك. الله يكرمك. ما شاء الله. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. الله ما شاء الله ما شاء الله. طيبين ما شاء الله. سيهدينا الله. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر الله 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 الله. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. الله الله الله. سبحانك سبحانك يا رب. وأزلفنا ثم الآخرين. يا سلام. سلمنا يا رب. يا سلام. وأنجينا
وفرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. الله الله الله، شرح الله صدرك. الله الله. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها. الله الله الله، سبحانك ما شاء الله. الله الله. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها. الله الله، الله أكبر. الله أكبر. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله الله الله، الله أكبر.
سبحانك يا رب. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الله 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 يا سلام. أعاذنا الله، سلمنا يا رب. الله الله. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. نسأل الله الجنة. الله الله، رزقنا الله وإياكم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله، جزاكم الله.